ساكن أنا وأخواتي هذا المخيم من سنة. صعبة، راحت عنا الدار، ما ساكنين بضيعتنا، ساكنين بخيمة. بعد 10 سنين ما بقي بدخل المدرسة، بعدين ظل والله هيك ما بقي بدخل المدرسة، ما بصير بالجامعة. الحرب استلت علينا، خلتنا ننزح من بيوتنا.